يا أغلى من عاشرت ويا عزم رافقت في أواخر هذا العام وقدوم العام الجديد، أعيذكم بالله من فواجع الأقدار وغصة القلب وضيق الحياة، أعيذكم بالله من كل مرض ووجع وكدر وغم ومن سوء الحياة وشرها، أعيذكم بالله من الكآبة ومن ضيق يلامس قلوبكم وحزن يحتل بعيونكم، أسأل الله لكم رزقا لا يعد وبابا للجنة لا يسد وبركة في الصحة لا تحد لكم ولوالديكم لكل من تحبون، اللهم أمين. دعاؤنا لبعضنا البعض من خير ما نتهادى به في الدنيا، كل عام وأنتم بخير.